لا ما في داعي، لازم نفتش الغرفة منيح. بوس ايدك يا خانم، بوس ايدك، كل شيء الا هذا الباب. هي مني الكم، انا ما بجيب سيرة لحدا، وانتم كمان ما تجيبوا سيرة لحدا. خليني اشوف شغلي. سيدي ما لقينا حدا. سيدي ما في حدا. هاي المطلوب يا سيدي. شو يا ابو العز؟ طلعت مخبي حرمه مطلوبه عندك بالبيت. خدوها. لحظة.